عدنان درجال اليوم سوى فلك، مجتمع ويا عدة شخصيات اعلامية ورياضيه، وقال لهم بالحرف الواحد، اسمعوا كل الزين، اي اعلام رياضي يتجاوز على الاتحاد او على المنتخب العراقي راح يكون وياه، راح يكون ضد القانون، وراح يصير مصيركم السجن. اللي يعجبه يعجبه، واللي ما يعجبه خليه يجرب ويشوف. عدنان درجال راح يسوي اللي ما سوى رئيس الوزراء، نحكيها بالقلم العريض. جاي يسوي اشياء حتى رئيس الوزراء ما مسويها. المفروض هاي رئيس الوزراء يتدخل بها من زمان، لين صارت بلا ملح وطشرهم طشر. هسه عدنان درجال واحد بالسجن، وواحد ما ادري وين استقال، وواحد ما ادري وين، وجات عندهم جروبات هسه كلها طشت. كل واحد يخاف على فليساته، يستلم له راتبه يخاف عليه، يقول لك خلنا اعيش احسن لي. هسه ان شاء الله بعد منها ماكو تسقيط.